مسلسل كوميدي من مسلسلات الكرة المصرية والعربية، ميكس كده خليط ما بين الكويت وما بين مصر. طلعوا لنا مباراة وهمية، نادي ملوش أي وجود بيلاعب نادي تابع للاتحاد الكويتي لكرة القدم. نادي قزمة الكويتي حب يلعب مباراة ودية ويعمل معسكر كويس في مصر، فيفوجئ ان هو بيلاعب 11 لاعب وهميين، مش هم اللاعبين اللي كان طالب ان هو يلعب معاهم. طبعا نادي قزمة الكويتي كان جاي يعمل معسكره في مصر، وطلب ان هو يلعب مع نادي تليفونات بني سويف. فالمعسكرات والمباريات الوديه دي بتتم من خلال شركه، تقريبا شركه تسويق او شركه اداره مباريات. فغزم الكويتي بعت لهذه الشركه غير المعروف اسمها لحد دلوقتي، وقال لها احنا عايزين نعمل معسكرنا في مصر ونبدا نلعب مع انديه من الصف الثالث او يعني الدوري الدرجه الثالثه او الدوري الدرجه الثانيه على حسب. فالشركه قالت لهم طيب خلاص انتوا هتلعبوا مع نادي اسمه تليفونات بني سويف. المباراه اتلعبت وقزمة الكويتي فاز 7-1 على الفريق الوهمي. فيفوجئ نادي تليفونات بني سويف ان في بيان طالع من نادي قزمة الكويتي بيقول ان هم فازوا على تليفونات بني سويف، اللي هم اللعيبه اللي هي كسر اللعيبه الوهميه، اللعيبه اللي هي الخفافيش، بنتيجه 7-1. فطبعا نادي تليفونات بني سويف ما استناش وما كدبش الخبر، وراح اصدر بيان على صفحته الرسميه على فيسبوك وقال ان احنا ما لعبناش وما اتهزمناش من قزمة الكويتي، ولا شفنا اصلا لاعب من الفريق ده. فبدوره الاتحاد المصري لكرة القدم تواصل مع الاتحاد الكويتي علشان خاطر يتم كشف الملابسات. طيب الحقيقة بقى او التفاصيل اللي حصلت ان الشركة تواصلت مع شخص ما، والشخص ده جاب 11 لاعب وهميين ما ينتموش او ينتسبوا الى نادي تليفونات بني سويف الحقيقي، ولعبوا مباراة مع قزم الكويتي وخسروا 7-1. وبالتالي المدير الاداري لتليفونات بني سويف قال ان احنا ما لعبناش اي ماتشات، وان احنا دلوقتي في فتره الاجازه استعدادا لفتره الاعداد اللي هتكون خلال الفتره اللي جايه عشان خاطر دوري الدرجه الثانيه او دوري الدرجه الثالثه اللي بيلعب فيه تليفونات بني سويف. فطبعا الاتحاد المصري بعت لنادي قزمة الكويتي قال له ان كان المفروض ان انتوا تنسقوا معانا الاول قبل ما تتواصلوا مع اي نادي او اي شخص او اي شركه عشان خاطر تنظموا الماتش ده. واللي بدورهم كانوا المفروض ان هم يشوفوا الانديه المتاحه ويظبطوا المعسكرات والامور الاداريه كلها والفنادق والحجوزات وما الى ذلك. دي كل القصة الخاصة بمباراة تليفونات بني سويف الوهمية مع قزمة الكويتي.